في إحدى غرف الولادة بمدينة مانشستر الإنجليزية، انتظرت الأم الشابة صوفي كاريس جونز مولودتها الأولى بلهفة. لم تكن تعلم أن الطفلة التي ستحتضنها بعد لحظات ستحمل قصة ستجعل الملايين يبتسمون. ولدت هارلو إيميليا بشعر بني كثيف غير معتاد على رأس صغير لم يتجاوز عمره يوما واحدا. نشرت صوفي البالغة من العمر 27 عاما مقطعا على تيك توك للطفلة وهي بين ذراعيها، وكتبت بخفة: عمرها يوم واحد فقط، وسيتساقط شعرها قريبا، وذلك حسب ما ذكره موقع نزويك، لكن الطبيعة كان لها رأي آخر فلم يسقط الشعر، بل راح ينمو يوما بعد يوم حتى صار أكثر كثافة وإثارة للدهشة. تقول صوفي لمجلة نيوزويك: كان لدي حدس بأنها ستولد بشعر كثيف، ولدت أنا أيضا كذلك، وحتى في فحص الموجات فوق الصوتية أخبرتني الطبيبة أن الخطوط البيضاء على رأسها كانت شعرا. وبحلول شهرها الثاني أدركت الأم أن هذا الشعر لم يكن مؤقتا كما ظنت. عادة ما يفقد الأطفال شعرهم بعد الولادة، لكن شعرها ظل يزداد. حينها عرفت أنه سيبقى. ومع بلوغ هارلو 6 أشهر أصبح شعرها طويلا بما يكفي لربطه في عقدة صغيرة، ما جعل الناس يوقفون الأم في الشارع لإلقاء نظرة على تلك الطفلة الفريدة. لكن المفاجأة لم تنتهي بعد، فمع مرور الأسابيع بدأ اللون البني الداكن يتحول تدريجيا إلى أحمر فاقع، كما لو أن خصلات الطفلة الصغيرة قررت أن تتلون بأشعة الشمس. وتقول الأم بدهشة: كان من المذهل رؤية الألوان تظهر، بدا الأمر وكأنها صبغت شعرها في سيلون تجميل.